الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ اليوم غادي نهضر معاكم على واحد الموضوع مهم بزاف. الناس اللي عندهم صفحات على الانستغرام أو الفيسبوك وما كيقدروش يجيبوا متابعين ولا تفاعل بزاف، فيكم كيشوف الصفحة خاوية ما فيها لا متابعين لا لايكات، وكيتسولو كيفاش نكبر الصفحة. اليوم جبت لكم الحل. كاين واحد الموقع معروف فيه خدمات كتساعدك تزيد المتابعين والمشاهدات وحتى اللايكات، سواء على انستغرام، فيسبوك، تيك توك وحتى اليوتيوب. والمميز ان الخدمة رخيصة، وكاين حتى خدمات فابور باش تجرب الناس اللي عندهم produit او كيبيعوا شي خدمة او حتى باغيين يديروا brand شخصي. ضروري خاص الحساب يكون فيه تفاعل، لأن التفاعل كيخلي أي واحد يثق فيك. أول حاجة كتدخل الموقع، كتدير التسجيل، الاسم ديالك، الإيميل ورقم الواتساب. من بعد كتدخل للوحة التحكم وكتمشي للفئة اللي بغيتها، مثلا متابعين انستغرام، مشاهدات reels، تعليقات، وحتى خدمات فيسبوك ويوتيوب. كتختار الخدمة، كتقرأ الوصف مزيان وتشوف الثمن. من بعد كتدخل رابط الحساب ديالك وتختار العدد ديال المتابعين اللي بغيتي، وكتدير الدفع بطريقة سهلة. منين كتصيفط الفلوس، كتفتح تذكرة في الموقع وتكتب معلومات التحويل وكيأكدوا الطلب ديالك. الخدمة غالبا كتبدأ في أقل من 24 ساعة. أنا شخصيا جربته والخدمة كانت رائعة، والدعم ديالهم كيرد بسرعة. وحتى إذا بغيتي تربح من الموقع، كاين نظام ديال التسويق بالعمولة، تقدر تربح فلوس غير إنك تنصح الناس يسجلوا من الرابط ديالك. المهم كنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو والموقع يعجبكم. راه فيه خدمات بزاف بأثمنة مناسبة وتقدر تبدأ به مشروع صغير ديالك. ما تنساوش تخليوا لايك وتشتركوا وتبارطاجيوا الفيديو مع شي واحد كيحتاج هذا النوع من الخدمات. الموقع اللي غادي نشارك معاكم اليوم، الموقع معروف بزاف وناس كثار خدامين عليه، ولكن ما عارفينش كيفاش يستغلوه مزيان. أول حاجة كتدخل للموقع، كتحول اللغة للعربية، كتمشي كدير اشتراك، كتب الاسم ديالك، الإيميل، الرقم ديال واتساب وكلمة السر، كتوافق على الشروط وكتسجل، وكتوصل لك رسالة التأكيد. من بعد كتمشي للفئات، كتشوف الخدمات اللي بغيتي. مثلا كتختار انستغرام، كاينين متابعين، لايكات، تعليقات، مشاهدات، وكاينين حتى خدمات الفيسبوك وتيك توك وتليجرام ويوتيوب وكل شيء. كتختار الخدمة اللي محتاج، مثلا متابعين انستغرام، كتقرا مزيان الوصف ديال الخدمة وتشوف الثمن وإيش مناسب. كتدخل رابط الحساب ديالك ديال الانستغرام، كتحدد الكمية اللي بغيتي، مثلا 1000 أو 2000، وكيبين ليك مباشرة الثمن. إذا كنت أول مرة كتحتاج تزيد رصيد فالحساب، كتلقى طريقة الدفع موجودة فالموقع، كتحول المبلغ وكتفتح تذكرة فالموقع وكتبعت ليهم معلومات الدفع والتاريخ وكيأكدوا لك الطلب. الموقع فيه بزاف ديال الخدمات وكيقبلوا مبالغ بسيطة، يعني حتى الناس اللي مازالين بادين يقدروا يستافدوا. الموقع في دعم ممتاز، وإذا وقع شي مشكل كيتعاملوا معاك بسرعة، وكاينين حتى خدمات التسويق بالعمولة اللي تقدر تربح منها بلا ما تحتاج تبيع ولا تصرف. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح وتلقاو فيه شي فائدة، واللي مهتم يزور الموقع ويجرب الخدمة. وإلى بغيتوا فيديوهات أخرى بحال هذا النوع، كتبوا لي في التعليقات وخليوا لايك تشجيعا ليا.